اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. يسعد أوقاتكم كل أيامكم، ويجعل كل أيامكم مليانة بالهنا والرضا والأمل بإذن الله. قهوة الصبح لابد منها. قبل ما أعمل أي شغلة لازم أشرب فنجان قهوة علشان أصحصح وأركز وأعرف شو بدي أعمل في يومي. طبعا قلت بدي أغلي القهوة معاكم، وعلشان ندخل على الفيديو بكل طاقة وبكل حيوية. إذا أنت بتشوفيني لأول مرة ياريت تعمل اشتراك وتفعل الجرس علشان يصلك إشعار لكل فيديو أنا بأنزله، وكمان ما تنسوا اللايك وما تنسوا المشاركة، علشان المشاركة هي راح تجيب لنا ضيوف جديدة تنضم لعيلتنا الحلوة. طبعا هيك غلت القهوة، فأنا حبيت أكل معها حبة شوكولاتة. أنا ما بحب أفطر نهائي، يعني فنجان القهوة هاد ممكن أضلني عليها 6 7 ساعات. طبعا ابني الصغير مهندس مالك، طبعا ان شاء الله بقى اشوفه اكبر مهندس. الصراحة قال وين كاسة الحليب؟ احنا ما كنا عارفين انه هوايته الهندسة. مرة في الايام اخوه بقول له شو حابب تطلع لما تكون كبير؟ له بقول له مهندس كذا. مش راح احكيها بالفيديو لانه لو انا حكيتها ممكن قناتي تنقفل تماما يعني. فاحنا استغربنا، يعني كيف انك انت عارف انه في هندسة كذا؟ يعني مش هندس معماري ولا هندس ديكور. وعلى فكرة كان صغير جدا، يعني كان روضة بستان، مش تمهيدي، يعني كان تقريبا عمره 4 سنين وإشي. فاحنا استغربنا عن جد انه حكى هذه الكلمة. فخلاص احنا قلنا بإذن الله راح تطلع مهندس اللي انت بدك اياها. طبعا فيديو اليوم أكلتنا الحلوة اللي أنا بحبها وبعشقها بكل وقت، سواء صيف شتاء صباحا مساء، أكلة السمك، خصوصا من السمك بلدنا وسمك بحرنا. فعن جد كتير كتير طيب. صراحة احنا ما دقناش سمك بحر تاني غير هو هالبحر، بحر غزة. تمام. عندي هنا جبت أنا جرع بلدي، بعد ما ساح من التلج وهيك بقشر فيه بالسكينة. طبعا احنا عارفين الجرع بيدب الدنيا كشور، قشره بينتشر في كل مكان في المطبخ. يعني ما يومة السمك لازم تقعدي تعزلي في المطبخ وتنظفي من ورا السمك، المجلة والحوض والرخام لحد الأرض. طبعا أنا عندي المقص هنا بيساعدني كتير كتير في التنظيف، بأشيل الديل والزعانف وبأفتح بطن السمكة وبطلع كل ما بداخلها، وبالخياشيم طبعا. أكيد الخياشيم إذا ضلت أو حتى لو جزء بسيط منها راح تعمل لي زناخة وزفارة للسمك. علشان هيك السمك بده عناية كتير كتير، إنك انتي تشيلي سلسلة الظهر والزعانف، الخياشيم اللي بتبقى جوا لازم تنظفيها. تمام. وبالمقص على طول سلسلة الظهر والزعانف والشغلات هذه على طول بتنشال معايا بكل سهولة بالمقص. هذا المقص مخصص للسمك وللشغلات هذه، يعني ما بستخدمش فيه أي حاجة تانية بتخص البيت يعني. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. بعد ما نظفت القشور واللي في بطن السمكة على طول تحت المية بأصير أشيل بسلسلة الدم اللي بتكون جوا البطن. طبعا أنا كان عندي فرشاة أسنان، على طول بأنظف فيها السلسلة الداخلية هذه، على طول بتطلع معايا. صراحة دورت عليها ما لقيتها، في بوز السكينة على طول بتطلعيها. لازم تطليها، لو ما طلتهاش راح تقلب لك السمك ريحة زفارة وطعم مش طيب، وكمان راح تعطي الطعم على مرار. علشان هيك ناخد بالنا. وكمان زي ما حكيت لك في البداية الخياشيم لازم تنطال كلها. شايفين تحت المية؟ شايفين فاتحة المية يعني شوية صغيرة علشان تدفع لي السلسلة وتساعدني في تنظيف السمك. طبعا أنا بحب أتنوع بأكل السمك، يعني مش كل مرة بأجيب سريدة ومش كل مرة بأجيب جرع، يعني أنا بحب جميع أنواع السمك. تلاقي كل فترة بأجيب نوع أنا ما أكلتوش قبل هيك، يعني مش إن أنا ما أكلتوش ما عمروش مر علي، لا طبعا يعني بأتنوع من كل فترة بأجيب نوع جديد. طبعا علشان فيتامين د والفسفور بيكون بنسب متفاوتة بين نوع ونوع. تمام. بعد ما نضفته كله تماما بدي أعصر عليه ليمونة وشوية ملح مع شوية مية، أسيبهم لمدة دقايق يعني. وهيك صاروا جاهزين. الليمون بيعطيه ريحة حلوة وبيشيل كل الزفارة.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بعد هيك على طول تحت الحنفية برضو على طول بنضف سمكة سمكة بحطها بالمصفاية. لازم أي لحوم أو دجاج أو أي حاجة على طول بأحطهم بالمصفاية علشان كل المية تنزل منهم ما ترجعش تشربهم تاني. تمام. وهيك صاروا جاهزين للتتبيلة. طبعا أنا إلي صديقة ما بتحبش تتبل السمك إلا بشوية ملح وعصير ليمون. أنا طبعا غير عنها تماما، يعني بحب أعمل له دقة التومة. عندي هنا تومة وشوية ملح، بأدقهم لحتى ينعموا تماما. بعد هيك بأضيف إلهم بهار سمك وشوية صغيرة بابريكا. البابريكا بيعطيها طعم كتير زاكي. بابريكا حارة طبعا من توابل بوراك، وشوية بهار سمك، وهذا هم كانوا بآخر علبة يعني. قلنا يلا على البركة. وشوية عصير ليمون. يعني صديقتي ما بتعملش التومة هذه ولا أي نوع بهار بتحطه بقلب السمك، لما يطلع السمك بتعمل له دقة وخلاص. هي طبعا الأكل أذواق، على حسب ما هي رغبتك وحسب ما أنت بتحبي شو نوع حسب يعني ما بتحبي وبترغبي بتعمليه. بعد هيك بأصير أحشي السمك وبأتركه لمدة ساعة. طبعا السمك مش رح يقعد فترة طويلة زي بقية اللحوم يعني في التتبيلة. ممكن تتبليه وتقليه على طول، ممكن تقعديه نص ساعة، بس المهم ما يقعدش أكتر من ساعة يعني في التتبيلة، لأنه لحمته بتكون حساسة فبتنهري على طول. تمام. طبعا الجو كتير اليوم ريح وغبار، يعني خريفي خريفي يعني. فإحنا محتاجين أكلة زي هيك تكون دسمة يعني وطيبة في نفس الوقت ومغذية. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كلهم بتبلهم بنفس الطريقة وبأتركهم لمدة ما تزيدش عن الساعة أو نص ساعة. وصراحة أنا ما بحبش أكتر ملح كتير فيه، لأنه لسه بدي ينعصر عليه ليمون وبده ينعمل له دقة يعني. لازم أخد بالي من هذه النقطة. بعد هيك على طول بمقلاية على الغاز بحط فيها شوية زيت نباتي، وبأعفر السمك بشوية طحين، وعلى طول بس أسيب الزيت يحمى في الأول. لو حطيت السمك في الزيت وهو بارد راح يلزق معاكي في الطوى أو في المقلاية يعني زي ما احنا بنسميها، وممكن يتفتفت معاكي. فعشان هيك سيبي الزيت براحته إنه يحمى معاكي بالأول. وهيك صار جاهز. لازم أسيبهم هيك على راحتهم، ما أكبسش المقلة كبس، على أساس إن أنا لسه بدي أحرك وبدي أديره هيك. فلازم يكون ماخد راحته. طبعا بدي أحضر دقة السمك. عندي شوية تومة، فلفل أخضر، بدي أحط عليهم شوية صغيرة ملح وأدقهم علشان يصيروا ناعمين. بدي أحضرها على أساس لما يطلع السمك من المقلة على طول بدي أرش عليهم، أحط عليهم الدقة على أساس إنه السمك وهو ساخن يمتص الليمون والفلفل والشغلات هذه. بعد ما نعموا بدي أفرم عليهم عودين بقدونس وعودين جرادة خضرة. الجرادة اللي هو الشبت، إحنا بنسميه جرادة خضرة، يعني في الدول التانية بسموه الشبت أو الشبنت. دول الخليج والعراق بسموه شبنت. بأدقهم لحتى يصيروا كلهم ناعمين. وهيك صاروا جاهزين، بس بدي أعصر عليهم شوية ليمون، وإذا حبيت يضيف شوية صغيرة من الفلفل الأحمر. فيلا قلت على البركة. ما أنا ما حطيتش تومة في الدقة وفي الحشي، على أساس إن أنا حسب حسابي راح أعمل الدقة هذه وعليها فلفل أخضر، وبدي أحط لهم شوية فلفل أحمر يعني عشان ما يكونوش حرقين. هيك صاروا جاهزين. وهي دمعة البندورة أو قلية البندورة، إحنا بنحب نعملها جنب السمك، كتير طيبة. طبعا إذا أنت ما حبيتيش قلية البندورة ممكن تكتفي بالسلطة، بس أنا اليوم عملت الشغلتين يعني.
وهيك صار جاهز السمك بعد ما حطيت له الدقة. على طول زي ما حكيت لك الدقة تنحط بعد ما يطلع السمك مباشرة من الزيت وهو ساخن، علشان يشرب من الليمون والفلفل. وهيك صارت سفرتنا جاهزة. إن شاء الله فيديو اليوم يكون أعجبكم، وأشوفكم على خير بفيديو